عبارات تدل على الزمان ها قد ضعفت حرارة الشمس وأصبحت نظراتها سقيمة فاترة الخريف أوشكت الشمس على المغيب فتزينت رؤوس الأشجار بتيجان أرجوانية واصطبغ النبات والقش والأرض المحروسة بلون بديع الغروب ما كاد كرس الشمس يختفي وراء الأفق الغربي حتى وكانت الشمس قد طلعت فأشاعت في الكون حرارة وسرورا عندما بدأت شمس الصباح تستيقظ من نومها ناشرة أجنحة نورها الوضاح صاحب ديك معلنا بداية يوم جديد ما كادت الساعة تشير إلى ال حتى أسدل الليل ستائره على المدينة فغمر الأرض ظلام دامس أرخى الليل سدوله فخيم على القرية سكون رهيب وللخريف سحره الخاص فهو الفصل الأوحد الذي يكس الأرض بحلة ذهبية وألوان دافئة عذبة وللخريف سحره الخاص فهو الفصل الأوحد الذي يكس الأرض بحلة ذهبية وألوان دافئة عذبة وفيه تهدأ الروح أمام جماله ويحلو الاستمتاع بالسير في الطرقات تحد دفئه ومطره ويفرح الفلاحون بأول بوادر الخير التي يجلبها مطرا يسق الأرض وينبت الزرع وهو بداية العام للأرض فترى كل صاحب أرض يشد همته ويعقد العزم ليحرث أرضه ويبذرها ويحضرها لعام مفعم بالخيرات والخريف بسحره أقصر الفصول والوحيد الذي فيه يتساوى الليل مع النهار ويجلب الراحة لنا فلا يوجد أجمل من الجلوس كرب النافذة مع كوب من مشروبك الساخن المفضل وأنت تراقب تساقط الأوراق وتتأمل جمال الكون وتسبح خالقه وهكذا في فصل خريف يحل الدفء وتشعل النار ليلا طلبا لدفئها في ليل الخريف البارد وخوفا من سقيعه المفاجئ وتظهر المعاطف تلف الأجساد في محاولة لجلب الدفء ومقاومة البرد والمطر الذي يأتي بغفلة دون أي إنذار سابق ينبئ بقدومه وكما علمنا فالخريف يجلب الجنة والخير للأرض فيارب أرزقنا خير الخريف ولا تحرمنا فيه من الدفء وحسن المسكن وأفضل الملبس وأنعم علينا بخير الله كما أنعمت على خير عبادك من قبلنا